اليوم احنا موجودين بتاج مول لنشاركهم اجواء عيد الميلاد المجيد. تعالوا مع بعض خلينا نشوف شو محضرين جوا. عاملين حملة تسوق وارباح، بدك تشتري بقيمة 50 دينار أو أكثر من أي محل داخل تاج مول، بناء عليه راح تدخل سحب على جوائز، منها 10 ليرات ذهب، في عندك قسائم ألماس بقيمة 100 دينار وقسائم ذهب بقيمة 50 دينار. كل ما عليك أنه تتوجه بالفواتير الموجودة معك من المحلات الموجودة داخل المول، تتوجه ل booth خدمة الزبائن، بناء عليه بتعطي الفواتير للموظف وبناء عليه بتدخل السحب على الجوائز اللي ذكرناهم. هلا بالإضافة برضو حابين نحكي لكم عن البازار الموجود بمناسبة العيد ميلاد المجيد، راح يكون بتكون من منتجات handmade إلى آخره. راح يكون متواجد عندنا برضو سانتا متواجد يوميا، في عندنا برضو ال cookie decorating المخصص للأطفال. برضو حابين نحكي لكم عن الكارتينج الموجود بال P 4 بال East Court، هذا طبعا موجود يوميا من الساعة 2 للساعة 10 مساء.